وصفة عمرها 100 سنة. بطاطس وقهوة وقشور الموز لبشرة مشدودة بدون تجاعيد. قطعي قشور الموز. قشور الموز غنية بالمغنيسيوم والفيتامينات التي تحفز إنتاج الكولاجين. قطعي أيضا البطاطس. أضيفي الماء، كوب كبير من الماء. اطبخي المزيج. ثم اهرسيه. ضعي القليل من هذا المزيج في وعاء. أضيفي ملعقة طعام قهوة سريعة الذوبان. اخلطي جيدا. طبقيه على الوجه والرقبة ودائرة العينين أيضا. تحت العين اتركيه يجف لمدة 30 دقيقة، ثم أزيليه بلطف. اغسلي البشرة بالماء الفاتر، ثم أعيدي غسلها بالماء البارد. بعدها رطبي البشرة بالكريم المرطب الخاص بك أو زيت اللوز الحلو. استعملي هذا القناع يوميا لأنه يشد البشرة بطريقة سريعة، كما أنه يكافح الشيخوخة، يزيل التجاعيد والتصبغات، يفتح لون البشرة، وتأكدي أنه يناسب نوع بشرتك. شاهدي معي القناع الثاني. كمية من مزيج قشور الموز، ملعقة كبيرة من الحليب،
أضيفي العسل، ملعقة صغيرة، اخلطي جيدا، طبقي القناع على الوجه والرقبة، اتركيه 30 دقيقة، ثم اغسلي البشرة بالماء البارد، رشي على الوجه التونر الخاص بك أو ماء الورد، ثم رطبي البشرة. استعمليه 3 مرات في الأسبوع، يجعل البشرة شابة ومشدودة ومتوهجة، ستحصلين على نتيجة مبهرة. شاهدي طريقة تحضير القناع الثالث. كمية من مزيج قشور الموز، أضيفي عصير الليمون أو عصير البرتقال، ملعقة من مسحوق بذور الكتان، غني بالأوميغا 3 والأوميغا 6، يحفز إنتاج الكولاجين في البشرة ويشد الوجه. اخلطي جيدا، طبقيه على الوجه والرقبة، اتركيه يجيف لمدة نصف ساعة، يعني 30 دقيقة. ثم اغسلي البشرة بالماء البارد، ورشي ماء الورد أو التونر الخاص بك، ورطبي البشرة بزيت اللوز أو زيت جوز الهند أو الكريم الخاص بك. استعمليه يوميا. تعمل قشور الموز المغلى على تحفيز الكولاجين الذي يحارب التجاعيد، وتحتوي البطاطس على حمض الأزيليك الذي يعمل كمفتح طبيعي للبشرة، كما أن القهوة تحفز إنتاج الكولاجين وتشد الوجه، تنشط الدورة الدموية في البشرة. هذه الأقنعة تضيء البشرة وتوفر لك بشرة أكثر تناسقا وشبابا.